سلام سلام الزلمة فلاون، واش راكم mes amis تاوعي؟ ان شاء الله ديما تكونوا بخير وان شاء الله كما تخليكم نلقاكم كامل بالصحة والعافية. راني وليت لكم وجبت لكم وصفة تاع les madeleines خفاف وظراف بنان ثاني بأسهل طريقة. وإذا عندك جوج حبات تاع البيض وراكي رايحة ولا حيرة واش ديري بيهم، ارواحي تشوفي هاد الطريقة تاع les madeleines، على بالي بلي راح تعجبكم، جد اقتصاديين والمقادير متوفرة في كل بيت. عندي زوج حبات تاع البيض مع كأس تاع السكر مع رشة تاع الملح، ونخلطوهم مليح بال batteur حتى وين يضاعف الحجم تاعهم. من بعد رايحة نضيف كأس تاع الزيت مع كأس تاع الحليب ونخلطوهم ثانيك مع قشور تاع الليمون مع عطر تاع الليمون، راح يعطيها واحد النكهة خاصة بنينة بالبزاف. من بعد راح نضيف زوج كؤوس ونص تاع الفرينة مع زوج اكياس تاع الخميرة تاع الحلويات، ونعمرها داخل la pochette، ونجيبو ال moule تاع les madeleines voilà، ونحشيهم بشوكولاته ولا ب la confiture، تحشيهم بواش تحبوا ولا تقدروا تخلوهم هكاك ما ديروا لهم والو. وندخلها لل four مدة 15 دقيقة، نشعلها من تحت من بعد نشعلها من الفوق غير تتحمر نحيها. voilà هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، راهي جاهزة كما راكم تشوفوا. ان شاء الله نتمنى تعجبكم، والى الحصة المقبلة ان شاء الله.